ايتما السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله يريقك اليوم مليح. نهار راكم تشارك لي غوفر دو بروكسل تسنيتي سبحان دي سنطاس لي غوسيت نهار كاش ندي تشارك خطا لا غوسيت ني كيختو سيد سبحان تما شنو فني تسنزل ماغازا تستا سبحان ما شاء الله تحرمي النخت ولد لقد كروستيون طغبارا اي موالو غدا خير تورنت خاصك غير شويه نسكو صافي. ابخي طاوينو كل جوج من يازو غادي حد خاصك نيتيلا حد خاصك لاباط داغاشيد كل حد من يازو خاصك نشا خاصك خموها خاصك غير السكر وصافي. نتمنى ان شاء الله يتماسو هذاكم تعجب مالي عجبكم الفرم ديك بالطريقه نصدر نمشي نسكر. بسم الله بسم الله. هاكم صافي حرامي النخ باش نسقى المقادير لي غوفر من بلجيك تسبحاني نطاس مي لي غوفر خص نطاس لي غوسيت باش ندير كريشت زايزيس شاكر ديك شنت لي غوسيت نانيا الصغار. بسم الله. غاري 500 غرام فارينه 500 غرام دو فارين 500 غرام 500 غرام دو فارين. غاري بسم الله. كوماسي المقادير هذه حرامي النخ. غاري باش نسقى 500 غرام من الفارينه 500 غرام دو فارين. غاري 700 غرام دو لي تياد الشفاي يحمى. غاري 750 غرام من الشفاي. ابخي باش ندير غرينغريديون اون با دو لا فيديو باش ندير لا غوسيت سادو فيديو. غاري 6 نجارين 6 اوف. J'ai mis 6 jaunes, les jaunes à part et les blancs à part. Il y a 6 œufs. 7 njarine. Allez, 30 grammes de la levure de boulanger, 60 grammes de sucre, 2 sachets de sucre vanille et 200 grammes de beurre. Allez, الزبدة 200 grammes. غاري الخمارة 30 غرام. غاري 60 غرام السكر 2 طرونشين فاني 6 نجارين سيباري خنت اوراق واحد شمرة واحد 500 غرام فارينة اي 750 غرام مشسقة نشفاي صافي. شتي غادي جوج فنجانات حرامين هادشتي خي اجن الكاس هذا سكر شويه نشفاي يحمى ان بو د لي تياد. هذا سكر الخمارة جي مي لا لوفير دو بولونجي صايي بس كيفاش نسكوا باش يديك ان بو دو سكر كوم سا سافا مونتي فيت باش تسمم مزيان باش يتري صافي. مابقاش تتجخ اكوتي دي ريسيبيويا. هذا سكر 500 غرام دو فارينه. هذا سكر باش نسقى فازن نجاتش اوراق سكر نتشغل نغني الملح صافي تحرشخ كشفيني مرة هاد كوماسي تحرشخت هاد الكفاز نتجت اشمرار هادي باش هادي مونتي دي ماشينه رامين machine pour faire le blanc d'œuf avec le blanc d'œuf باش ديالي نمرح نعمل بوتسال صافي حارش مليحه في حرامين. هذا سنق الخماره يا قتوريد تورنت ديتي سقنت السكر دغيا تريد مثلا كشوت قنت الخماره واحد سقنت شوت السكر باش تريد دغيا. هنا ميتيري دغيا تما وحدي صافي تورنت تفقت من السيور تاعي حيت مرات نضام تما هكينات شوزي مرات تخصاني خاطر في عزوتينا تفكسيتو سميت ورا تفوتيريش. انا تخاف هذا السيت فخدي لاباطا مليح. فوالا هذا سكر 200 غرام من الزبده صافي. قيخت مليح سيت في خدايسينات لقاش نتفازني نتمجاتش يوريد بلون دوف. هذا السكر السني غتخلط شويه
غتخلط غادي حامين شويه شويه وتطرمتشا وتحرش نتشا حتى غادي يفسيون واقا مانيت هذه هو كنت سباتولا وتوارد كنت سمو سباتولا حتى هذه هو صافي. خاش هذه حامين غير كيسقي مخمو حتى اتفخي يخلط واخا قيمت ديال شويه نتينا هينين تمجانين تشمرين تاع بوزينات تمجانين تشمرين معليش ميم ريست كالكو بو دو بلون دوف سي با غرا. Voilà, ça a fait. Maintenant, on va laisser reposer une demi-heure et 1 heure, 2 heures, ça dépend de la température de la cuisine. On va laisser se lever. تنجد تسمم في حرامين ساعات نايين نزين ساعات على حسب تتنفس السمم تريد. إذا نفس السمم تريد يغدني هذا أتنكو مثلا تنجا صافي. وقا خاصك وقا مانيت خاصك مكيان نقدر نتشح حاجه يموها صافي. نبقاش تحامين غتجي غتغوبوزي غاز نعقب من بعد صافي. نبقاش تحامين في كيرد لا غوف لاباري غوف تحمى عقاش نت تسقى غوفني عقد صافي تسمم ورا نبقى الزر هادي 16 ندير غوسات نعرق ما صافيش ندير تشارك لا غوسات تجي بس نحنجان ورا نتقى فينا هنا تمجانين صافي فسكين تسمم لاباري قاد صافي. اش تدير هذيك لاباري باش توارن ندير تحمى توارن هكاش نتحمى هذا الساعه شويه من الزبده ان بو دو بور سي با اوبليجي ماجي اوبليجي تقدر حامي الزبده واخا العماخ لابارياش زي مرة تليفونات ديالي اتصلت في اختي فيديو الطعماط باش انت تسفي حيت بقاش انت تسفي مع الطعماط هذا سك خبو دروس توهم فوالا صافي. غتبلع هذا حرامين صافي غتبلع حتى الطاق تزيزوت دي كي سالوم فير ابري سي بري فهمت لقات اورانج لقات طورخت الطاق تزيزوت خاصها زمخ خاص نازم قاش نطي حرامين اش ديت تقرب حيت تعطيها شام ملي حسينات لي كاميرا لقات قربت توالنت قاشنت توالنت صافي غتعني 8 minutes وهاد 8 minutes je laisse cuire encore quelques secondes à غاز دقيق صافي حرامين قاشنت هو توالنت اخذت هذا تسخمو خاصك شويه من السكر حاين ان بو دو سكر اون بودر اخذت توالنت صافي غتكوماسي خاد الماء الكريمونيت اخذت انا عاش ندير نتشيط باش انت تسفي وكنت على حساب ولا صافي خاص قبخ. صافي قشطه دي حرامي النخ لي غوفخني موان توسنتي تسبحانين ما شاء الله ها قشنت الا مرات خصنتي تسمع تاع خص تعطنتو كنت قسنتي الخماره كنت صغير 15 غرام نيخ 20 غرام الخميره واحد نشقي خديس 30 غرام 30 غرام خصها تجاد دغيان حيت دغيان تسميمد ميت وسط الصبح حتى ما شنو ثني المكازا ما شاء الله وسط الصبح وسط الصباح منو مي تعجب لي غوفخ من بعد خصها نكنيتي كسمين خاص غتكنت نيتيلا نيخ شي حاجه ني غتشنتمين واك السكر مني خاص تعجب نتا سويت ما مرا باش ندير تنتاجم كومونتير ابوني تاو ستي تيليفوني ويا بوني شا مرحبا بكم يتما سويت ما تشكركني وصوت تصوميني خفورتنا ان شاء الله عافاكم بارك الله فيكم سلامه.